الو، السلام عليكم. عليكم السلام. ست ايناس مو؟ نعم، منو؟ خو ما نايم، ازعجناك؟ يعني منو؟ يعني. إيه. والله ردناك اعلان على مود الازياء. شنو؟ ازياء، اعلان، ممكن تطلع لنا ازياء اعلان. إعلان أزياء؟ اي عيني. من هذا تابع؟ ببغداد جديدة. هذا ببغداد جديدة، إنما يا محل تابع؟ الورد البيضاء مال ست ايناس. إيه، ومن المصورين كادرين على منو؟ على المصورين. عليك؟ اي، هاي ام فاطمة وياك، اعطيك اياها. منو؟ فاطمة هي ام الازياء. okay. هاي الست ايناس، هي يمتى تشوفين طلعين هي تطلع. السلام عليكم أختي. عليكم السلام. ايش قد تطلعين الإعلان أختي؟ نعم. الإعلان ايش قد تطلعين؟ الإعلان ايش قد أطلع؟ يعني. كيفك حبيبتي؟ ربي يحفظك إن شاء الله. والله قلنا نطلعك إعلان على مود الأزياء مالتي. حبيبتي، تأمرين أمر. وياك مقلب تجربة ست ايناس، حمزة الحيدري وتقليد الأصوات. أهلا وسهلا، عيونك ما والله حبيت اشوف المشاهدين يسمعون رايك. أهلا وسهلا عيوني، تقول زين، منو الحكي وياي؟ انا نفسي حمزة الحيدر بالمقالب. هلا هلا. يا بعد قلبي. صوت يعني مو كلش مال مرة. بعد هي مشت عليك. ها، مشيت علي؟ شو تقولين المتابعين والجمهور؟ والله المتابعين طبعا ارحب فيهم واقول لهم دائما تابعوا حمزة، صح؟ والنعم منك. وتحياتنا لهم وتحياتي لك، شكرا جزيلا على هذا المقلب طبعا. شكرا لك ست، انت انسانه طيبه. حياك الله عيوني. هلا.